صباح الخير الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ عواشر مبروكه. تنشكركم على الكومونتيرات الزوينين والمشتركين تا هما اللي اشتركوا معنا، تنشكركم بزاف، شكرا لكم على الدعم ديالكم، ونتمنى ان شاء الله نديرو فيديوهات اللي يكونوا ان شاء الله يعجبوكم. دابا الخوت لقيتوني يلاه دخلت من الزنقة، مشيت نقلب على الخبز، والله ما لقيتو، حتى بحال كاينه الحرب وكلشي ساد، كلشي مترق، الفرانات سادتين، اللي وقفتي عليه ما كاينش ما كاينش. وهضرت عليه وانا نجي دابا راه زكيت مع وحدين باش يخليو ليا واحد 15 خبزه صغيرة بعدا باش نقجي، من خلاها نعود بحال هكا تبقى حتى الغدا، نهز منها اليوم وغدا boulanger. شكرا لكم الخوت، انتم غادي تعيشوا معايا تاني. نمشي بعدا نجيب الخبيزات باش نتغدى، باش ما نبقى بلا خبز. شكرا. شوف دابا نجيبو الخبيزات، راه برا الشيشان الخوت، غادي دابا عيش وحيد من اجل البقاء. ناخذ عندي البيكالا نمشي نشوف خبيزات، راه برا. حنا الخوت سي حسن، يجير بخير، الله يحفظك السي حسن. هادشي مخيفة. حسين انت الله يرحم الوالدين، باقي هذيك الميكا هنا. الله يرحم الوالدين. سخون هادشي. 12 انت 15. قطعتنا الميكا. دي واحد المناضة تكون باردة. يلا دابا نعيط لك. خبزاو جبناه بمشقة الأنفس. ها هو الخوت طويجين من الصباح رديتو، واخا بوحدي ناكل منه دابا ونخليه تاني حتى ترشق ليا. لا ما بقى طيب طيب طيب. يعني راه اصعب تحدي هو انك تقلب على الخبز دابا ولا تحل شي كرة ولا كلشي مترخ، كلشي ساد، كلشي بحال بنادم ذابح ديناصور. خروف بنادم ديال على هاد الحالة هادي يا لطيف. حلاوة العيد كاع 3 ايام، 3 ايام صافي سالينا. بنادم بقى تيسد، كي تيسد دابا شهر شهرين. اش اودي دابا فاني ذات الراس خصك تسافر عليها على بيتها. عرفتي ما مشيت للحمام دخل المالودنية ومسدودة دابا. عرفتي السلام نسمع زن. ولكن اجمل احساس هو ملي تنعس حتى 12 ولا الوحدة وما كاينش يقول لك نوض ولا دير شي حاجة، هذاك هو احسن حاجة. وتتصار نعم سيدي بالليل ما كاين لا خدمة لا والو. هادي اللي زوينة في العيد. واخا دوك الانستريات ديال خوتي تنغامر بهم، فهمتي، ما فيهم الكوب. غادي نلوح لكم غدا ان شاء الله واحد ال track ناضي غادي يعجبكم. شكرا لكم الخوت وشكرا على التشجيع ديالكم، وغدا ان شاء الله نتلاقاو باش نلوح لكم ال track الجديد. شكرا.